بس تعذريني، حالتنا تعبانة. شو يا اخي، انا احب وحده، تمام، على سنة الله ورسوله، ومو السلف. رحت لهم ما يفوتون اياها، تروح وياي تخطبها يا انهبها واخرها بعد تلقي لي حل. خوش شيخ، هاي الفرصة كمل بعد. اعصابك اعصابك جويسم، هسه اروح احاكيهم وان شاء الله ما تصير الا لك. السلام عليكم ورده، شلونك؟ وعليكم السلام. استريح شيخ، استريح استريح، بيت بيتك شيخ. ماي ماي، شاي؟ لا ابو ورده، لا اريد لا شاي ولا ماي. اجيتك بموضوع، تردني ما اريد لا شاي لا ماي، لا ما تردني لا والله اشوفك. هلا شيخ هلا، قول شنو طلبك؟ ان شاء الله ما اردك. اجيتك على بنتك لجويسم، بعد هم شباب زوجوا، اعطيها لي. شيخنا اسمع، بنتنا حلوة، وتدري بهالوقت بعد البنية الحلوة ما تصفى لها الا ب20 و30، وانا اطلب عليها ما اريد اسوي 30، انا اطلب عليها 20، المار 20 والغايب 15. يلا من الك، وبعد بكيف جويسم احنا، يريدها يعطي وما يريدها بعد شو اسوي انا؟ لا بكيف بكيف، ما اريد ما اريد، شو البيع تبريد؟ اكو عندي 20 باغر ما ادري فلوس تسوي الشعر، شو البيع تبريد؟ لا ما اريد بكلت، عندي 20 فلس تسوي راسي، ها كلب فصمه ولا فصمه. وين ما يريدني بويه، انت فقر مال 20، انا بايش ارضى؟ انت هيك مال طقطقيات. انا اريد جويشم، جويشم احبه، بس ما اريد اقول كم، اذا احكي كم هيك ما اريد اقول كم. انا احب جويشم، وجويشم تعال خذني ببلاش. انا احبس بس تعذريني حالتنا تعبانة.